هل مررت يوما بفترة تشعر فيها أن كل شيء يضيق عليك، أنك مهما حاولت لا تصل، ومهما صبرت لا يتغير شيء؟ أيام ثقيلة تمر ببطء، وهم لا يفارق، وكأنك تحمل في صدرك شيئا لا يراه أحد، لكنه يؤلمك كل لحظة. تسأل نفسك بصمت: إلى متى؟ ولماذا أنا؟ هل سيأتي يوم أشعر فيه براحة من جديد؟ لكن ماذا لو أخبرتك أن هذه المرحلة التي تعيشها الآن ليست نهاية الطريق، بل قد تكون بداية التغيير الحقيقي في حياتك؟ ليس كل ضيق عقوبة، وليس كل تأخير حرمان. أحيانا يكون ما تعيشه الآن هو تهيئة، إعداد، ترتيب إلهي دقيق لشيء أعظم مما تتخيل. أهل العلم تكلموا عن حال يمر بها الإنسان، يبتلى فيها، يضيق عليه، لكن في نفس الوقت يبدأ شيء داخلي بالتغير، ليس في الظروف بل في القلب. وهنا يكمن السر، لأن الله إذا أراد بعبده خيرا لم يبدأ بتغيير حياته من الخارج، بل يبدأ من الداخل، من القلب، فيغير مشاعره ويوقظ روحه ويقربه إليه، ثم بعد ذلك يأتي الفرج. لكن المشكلة أن أغلب الناس ينتظرون علامة خارجية، حدثا كبيرا، انفجارا واضحا، ولا ينتبهون أن أول إشارات الرحمة تبدأ من داخلهم. نعم، قد يكون الفرج يقترب منك الآن وأنت لا تشعر به، لأنه بدأ في قلبك وليس في ظروفك. ومن رحمة الله أنه لا يترك عبده في ضيق دون أن يرسل له هذه البشائر، بشائر خفية لا يلاحظها إلا من كان قلبه حيا. أولها أن يفتح الله على قلبك باب الدعاء. بعد أن كنت غافلا أو تدعو بلا حضور، فجأة تجد نفسك تلجأ إلى الله بصدق، ترفع يديك كثيرا، تتكلم معه كأنك تراه، تبكي أحيانا دون أن تفهم لماذا، تشعر أنك بحاجة إليه أكثر من أي وقت مضى. وهنا انتبه، هذا ليس ضعفا، هذه بداية قوية، لأن الدعاء ليس مجرد كلمات، بل هو صلة، هو عودة، هو علامة أن قلبك بدأ يستيقظ. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: الدعاء هو العبادة. وذكر أهل العلم أن توفيق العبد للدعاء من أعظم نعم الله عليه، لأن الله لا يفتح لعبد باب الدعاء ثم يغلق عنه باب الإجابة. فإذا وجدت نفسك تدعو كثيرا، فاعلم أن الله يريد بك خيرا. وثاني هذه البشائر أن يضع الله في قلبك سكينة وسط كل هذا الاضطراب. نعم، قد لا يتغير شيء حولك، نفس المشاكل، نفس الضيق، لكن داخلك لم يعد كما كان. هناك هدوء غريب، طمأنينة خفية، إحساس أن كل شيء سيكون بخير، لا تعرف كيف ولا متى، لكنك تشعر بذلك. وهذه السكينة ليست أمرا عاديا، هذه عطاء من الله يضعها في قلب من يشاء من عباده، ليثبته، ليخفف عنه، ليخبره بطريقة لا ترى أنه معه. فالسكينة ليست زوال المشكلة، بل زوال الخوف منها. وثالث هذه البشائر أن يتغير قلبك تجاه الطاعة والمعصية، فتجد نفسك لم تعد كما كنت. أشياء كنت تفعلها بسهولة أصبحت تثقل عليك، ذنوب كنت تتساهل فيها فأصبحت تكرهها. وفي المقابل تشعر بانجذاب غريب للصلاة، للذكر، للقرب من الله. تبحث عن لحظات خلوة
تريد أن تتكلم مع الله، أن تكون قريبا منه. وهذا التغيير ليس صدفة، هذا اصطفاء، لأن الله إذا أراد أن يعطي عبدا هيأ قلبه أولا، طهره، قربه، جعله مستعدا. فالعطاء الحقيقي لا يوضع في قلب غافل، وهنا يبدأ التحول الحقيقي. لكن انتبه جيدا، لا تجعل هذه البشائر دليلا قاطعا أن الفرج غدا، ولا تربط رحمتك بالله، فالفرج يأتي في الوقت الذي يختاره الله، لا في الوقت الذي نريده نحن. وكل تأخير وراءه حكمة، حتى وإن لم تفهمها الآن. لكن الشيء المؤكد أنك إذا رأيت قلبك يقترب من الله فأنت في طريق النجاة. وإذا صلح القلب صلحت الحياة، عاجلا أو آجلا. فلا تيأس، حتى لو طال الضيق، حتى لو تعبت، حتى لو شعرت أنك على وشك الانهيار. تذكر أن الله لا يبتليك ليهلكك، بل ليطهرك، ليقربك، ليعطيك، لكن بطريقة أعظم. فاثبت وألح في الدعاء، وقل بقلب صادق: يا رب، أنا لا أعلم متى الفرج، لكنني أعلم أنك لن تتركني. اصبر قليلا، فما بعد العسر ليس مجرد راحة، بل فرج قد يدهشك. لا تنسوا الصلاة على النبي، وادعموا هذا المقطع بالنشر، فلعل كلمة تصل إلى قلب متعب فتكون سببا في راحته، والدال على الخير كفاعله. أسأل الله أن يشرح صدوركم، ويبدل همومكم طمأنينة، ويضيقكم فرجا قريبا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.